هاي الوردة حجر الرومان. بابا والله كان مفتوح. Welcome, welcome to Jordan. Wow، في هون درج، تعال. تعالي، هاي الدرج بيطلعك على برج المراقبة. تعالوا اطلعوا شوي شوي، اطلعوا وراي. شو احكي؟ يلا. يا guys، احنا بمغامرة، والله كنت بدي اوقع. أخ، كله تعالوا. حجر. هاي غرفة. Wow. يا بدو علي. تعالي، هاي غرفة كمان ثانية فيها. فيها. بس يا اف، ريحة خروف. كثير حلو. هاي الساحة. Wow. هاي برج مراقبة يا بابا. كيف يا رزان؟ هو عيبه؟ إيه، تعال رزان، يلعن ابوك بتوقع. امشوا معي شوية. Guys، فكركم شو في هون تحت؟ تعالوا نشوف. هون فوق درج كثير هيك عالي. يا عبود استنى شوي، استنى، تعال هات الضوء. إذا طلعوا هون ساحة. هاي سجن كده. يما والله بخوف. Wow، ما شاء الله. شوفوا ما أحلاه، قصر الشريف طلال بن علي، كثير حلو. تعالوا شوفوا. ما شاء الله، كثير حلو. من اللي بنوه يا عبود؟ و guys، guys، تعالوا معي افرجيكم الساعة. يا guys، تعالوا اورجيكم. شوفي ما أحلى بناء، بناء الملك طلال. في باب. طلع بالله كيف سقوفهم. هاي الفحم الصخري. فيها. هذا هو الفحم الصخري. اللي بتعرف. تعال اطلعوا. مكان كثير قديم، كثير كثير. كله هذا بناء الرومان. أنا كأنه لسه ما انولدت، صح؟ أكيد. هذا زمان وأنا لسه مش مولودة، صح؟ مزبوط. كثير بيعرفوا، كثير في حجار، كثير في حجار. Guys، طلعوا، كثير في حجار على الأرض. تعالوا تعالوا، طلعوا الحيطان. ما شاء الله، بناء عظيم. تعالوا تعالوا. بناء الرومان. تعالوا تعالوا. هذا الفحم الصخري. حلو رزان، على قدك الباب، على قدك الباب. يا guys، طلعوا يا guys، راح ادق واهرب. اصلا هم ما فيهم حدا. لازم تعالوا نهرب. ما شاء الله، اقسم بالله انه ما شاء الله كثير البناء بجنن. لا تعالي هون هون، شوف ما شاء الله، اقسم بالله عمري ما شفت اعظم من هيك بناء. كثير كثير حلو. طلعوا الكراسي، هذا هو أنا مش مولود، تخيل يعني زمان. وأنا مش مولودة كمان. حتى ماما، حتى بابا، وحتى ليا. حتى تيتا كمان. حتى تيتا. حتى الأجداد اللي قبل. يعني ما شاء الله يعني. عماتي. عماتك وخالاتك. كثير طلعوا يا جاي. كثير كثير بجنن، اقسم بالله. بس تيجوا هون بتنبهروا. ما شاء الله، لا مستحيل. تعالوا حطوا like و share و subscribe عشان هاي المغامرة كتير غنية، قصدي قديمة، قديمة كانت غنية. ما شاء الله، يسبحوا الخيل هون. هيا نزلت وخلصت. شوفوا كيف هذا كان مسبح للخيل. هذا البير. انتبه يا عبود. خلينا نقرأ ونشوف فيه. هو البقي الوحيد اللي من شايف الباقي حجار. ايوه. هاي الأعمدة كمان مبينة شيء. لا هم كاتبين. تعال تعالوا يا guys. شوف هذا المكان. صورة على يا. شوف ما أحلى المنظر. ما شاء الله، ما شاء الله، wow. بدور ندور ندور. تعال طلع في المطر. نشوف الأنفاق. تعال وسع. ما شاء الله، مش حاطين هون ضوء. Wow، اسمي يا guys. استنى احكي احكي. Guys، لقيت مخبأ سري، احنا ما دخلنا. تعال شوفوا. والله مغامرة بتجنن، كثير حلوة كثير حلوة، روعة. استني يلا احكي. مع بابي. يلا احكي. يا guys حطوا like و share وتعالوا معي. في زغرة حصل عليه. يا guys، يلا هون في حبل. ما شاء يا الله. Guys، في كتير حجر، شوفوا كتير كتير. هذا ابصر غرفة ايش يا عبود هاي؟ لكل بس يابا عبدين اهدي. Guys. يا guys انتبهوا توقعوا. يا guys انتبهوا، الدرجات كثير شوي متعبين. طلع التصوير من فوق اشي خيالي. احنا كنا هناك. ما شاء Guys، طلعوا الله. الحفلة هناك، شايفين هذاك المدخل يوقعوا guys. يلا تعالوا. احكي. Guys، طلعوا هسه طلعنا على سطح البيت. سطح بيت مين؟ بيت الرومان. بيت الرومان. الرومان. الرومان طلعوا. ما شاء الله. وحتى هون تحت حجر صغار وتراب، يعني كل إشي حجر حجر حجر. بس في أشياء يعني ما شاء الله تبارك الله، يعني كيف صنعوه صنعوه يعني باحتراف ما شاء الله. شوفوا هاي الساحة بتحول. هذا ما شفناه. تعالوا. Wow، لا. بسم الله. هاي كل الابداع هون. ما شاء الله. هاي. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بس تعالوا. هاي كانوا يضربوا فينا في بيع أشياء ويدخلوا فيه. هاي هاي كل اشي، هاي أشياء كلها ثمينة.